شتيش روزا؟ خليتها راكده في بيتكم. لا لا، جيت ما لقيتهاش. تكون راحت. واش جابك؟ واش بيك؟ واش كاين؟ كشط ما على بالكش، اخرج. واش بيك روزا؟ شنو هاد الهضرة؟ قولها واش كاين. ايه ماذا بيا تقولي لي واش كاين باش نعرف ونقول لها واش كاين. قولها مع من كنت. بصح بعثت لك خالتي ام الخير باش تقول لك. خوك هذا راح يوصل قمره لدارها ويشمو شوية هو. امير يا ودي خالتي ام الخير بعثتني، والله غير راكي تنوضي في حكاية وهي ما تصلحش. ما تصلحش؟ وقتاش تولي تصلح؟ حتى جيبها ضر لهاد الدار. وكان عندكم عادة في الغاية وما على باليش بيها. شنو هذا الكلام اللي كتقولي فيه؟ اخرج، مانيش حابة نشوفك. واش راكم ديروا لهنا نتوما؟ ما كاين والو، غير الخير وليدي. حنا سمعنا الحس والعياط قلنا نجو نشوفوا واش كاين. خير ان شاء الله. ما كاين والو، ما كاين والو. وروزا ماهيش في بيتها، علاه كشي ما خصها الفوق. اي والله ما كاين والو، خلاص هي روحوا ترقدوا.